واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات، ومرحبا بكم في تسجيل آخر في إطار الفرد الأول رقم واحد، الدورة الأولى لتلاميذ سنة أولى، علوم، سواء علوم رياضية أو علوم الحياة والأرض، علوم تجريبية. غادي نخدم معكم. كنت خدمت معكم في لا فيديو الاول اللي مازال ما شافوش يشوفوا لا فيديو الاول. خدمت معكم لا بارتي الاولى. كيف ما كتعرفوا، كيف ما قلت لكم، اي فرد كيتكون من جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى فيها بيان سور لا ريستيتيسيون دي كونيسونس، فيها لا بارتي الاولى ديال استرداد المعارف، وكتكون على 5 نقط. راه خدمت معكم واحد المثال، ومن بعد غادي نزيدكم بزاف الامثله اللي ممكن غتلقاو من هذوك الامثله، غتلقاو واحد المثال في الفرد. داكوغ. دابا غندوزو لابارتي الثانيه اللي هي لو ريزونمون سيانتيفيك، اللي كتكون على 15 نقطه وكيكونوا فيها جوج التمارين. غنخدم معكم هذا التمرين الاول اللي 100% كيتحط في الفرد، والتمرين الثاني غنخدمو معكم في لا فيديو المقبل باذن الله. دونك في هذا التمرين هذا غادي نخدمو كومون. راه وريتكم كومون بو تراسي l'histogramme et la courbe de fréquence, tracer la courbe et l'histogramme cumulative, et aussi déterminer Q1 et Q3 et calculer S0, et aussi déterminer bien sûr la classification du sable étudié. Donc on va commencer l'exercice. Donc, le tableau suivant représente les résultats de l'étude granulométrique, c'est-à-dire l'étude statistique de 3 échantillons de sable de 100 grammes. Donc, هنا عطينا السابل، يعني la masse totale ديال هذا السابل هي 100 grammes. هنا عطينا plusieurs échantillons, l'échantillon bien sûr 1, l'échantillon 3 et 4. انا نخدم معكم فقط l'échantillon 1، وغتاخدوه كمثال وطبقوه على ليشونتيون 3 وليشونتيون 4. هما نفس الاسئله ولكن غتطبقوهم عليهم كاملين. انا نخدم معكم اكزومبل ديال ليشونتيون 1. الا عرفتوا تخدموا ليشونتيون 1 بالاسئله كاملين ديالو، غتعرفوا تخدموا ليشونتيون 3 و 4. داكشي علاش تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. دونك هنا اش عطيني في الجدول؟ عطيني الديامتر ان مليمتر، هي نفسها هنايا ديامتر ان مليمتر في 2. بيان سور هنا عطيني لا ماس دي غان اون بورسون، هذه لا ماس دي غان اون بورسون 0 ما بين entre 2 et 1,6 4 و ainsi de suite. D'accord. فلا كيسيون الاولى شنو قال لي؟ compléter le tableau en calculant le pourcentage de refus cumulé pour chaque tamis. D'accord. هنا قال لي نحسبوا pourcentage des refus cumulés. pourcentage cumulé. D'accord. هنا ديجا عطينكم البورسونتاج دو روفي اون ولا لا ماس دي غران اون بورسون. كاينين دي بروف اللي ما كيعطيوكش لا ماس دي غران اون بورسون، تيقول لك حسبها ليا. داكوغ. وكاينين اللي كتعطى بهذه الطريقه، يعني ديجا كيعطيها لكم وكيطلب منكم غير لا ماس كوميلي فقط. دونك غادي نوضح الطريقتين معا، طريقه باش نحسب الا كان في الحاله هنا مثلا. انا نجاوب على هذا التمرين هذا كله. دونك هنا مثلا باغ اكزومبل قال لك حسب لي لا ماس دي غران اون بورسون، قال لك حسبها لي، ما عطاهاش ليك، ماشي بحال هاد التمرين هنا عطوها ليا. هنا مثلا شي تمرين اخر قال لك حسب لي لا ماس دي غران اون بورسون. شنو غادي ندير؟ اول حاجه كنشوف لا ماس توتال. مثلا لا ماس توتال ديال لي غران 100 غرام، 100 غرام. مثلا الخانه الاولى باغ اكزومبل نرسم لكم حاجه غير بروفيزوار باش تفهموا. مثلا الخانه الاولى ماس اون غرام عطينك في الخانه الاولى اللي تيغالا 3. شنو غادي ندير؟ غنشد ندير علاقه ثلاثيه. عندي بما ان لا ماس توتال ديال لي شونتيون كله، يعني كميه الرمل الاجماليه هي 100 غرام كوريسبوندون 100%. انا شنو بغيت غير 3 غرام. شحال فيها 3 غرام؟ وغندير علاقه ثلاثيه، يعني ندير 3 غرام فوا 100 sur 100. كنمشي 100 مع 100 يعني 3%، يعني لا ماس دي غان اون بورسون هي 3. مثلا نعطوك مثلا في الخانه الثانيه 4 غرام، لا ماس دي غان عاوتاني اون بورسون 4 فوا 100 sur 100. هنا دائما على بيان سور لا ماس توتال. ممكن تغير في شي تمرين اخر. داكوغ. مثلا هنايا هي 4%. هنا مثلا عطينك 5 غرام، عاوتاني ميم شوز كندير 5
مضروبة في 100 مقسومة على لا ماس توتال. هنا لا ماس توتال مثلا هي 100، يعني هي 5%، انسي دو سويت. هادي بالنسبه الناس اللي تعطالك شي تمرين وما فيش لا ماس دي غران اون بورسون ولا لا ماس غوفي اون بورسون، ما عطيهاش لك الاستاذ، قال لك انت حسبها. وريتكم هنا الطريقه كيفاش تحسبوها. دائما كنشد داك الرقم بالغرام وكنضربو في 100 وكنقسمو على المجموع العينه ولا الكميه الاجماليه ديال العينه، وكنحسب لا ماس اون بورسون ولا لا ماس غوفي اون بورسون. دابا ندوزو لا ماس كوميلي اللي طالبين لي في التمرين. فهاد التمرين هذا طالبين لي غير الحساب ديال لا ماس كوميلي. نوريكم الطريقه ديال الحساب. بالنسبه للخانه الاولى كنحطها هي نفسها، هنا عندي زيرو غندير هنا زيرو. بالنسبه لكاتر شنو غادي ندير؟ الخانه الاولى كنزيد ليها الخانه الثانيه، كنديرو لاديسيون. دونك زيرو بلس كاتر اي ايكال ا كاتر، عاود كاتر كنزيدوها في هاد الخانه هادي، كندير كاتر داكشي اللي قبل منها لا ماس كوميلي، وكنزيدها هاد لا ماس دي بورسون ولا دو غوفو، وكندير شحال كتساوي. عاوتاني هاد الشيء اللي خرج ليا في لا ماس كوميلي ديال هاد الخانه هادي كنزيدو على هاد لا ماس كومي لا ماس دي غوفو اون بورسون كنديرها انسي دو سويت حتى كنسالي. هيا داير لكم اكزومبل. هنا ديجا عندكم هنا في هاد التمرين لا ماس غوفو اون بورسونتاج. هي مثلا هي بتيت ا، هي بتيت بي، هي بتيت سي. ا الخانه الاولى كنحطها كيف ما هي، الخانه الثانيه كندير ا بلس بي. داكوغ. الخانه الثالثه كنزيد ا بلس بي، هادشي اللي عندك في هاد الخانه كلها كنزيدو لهنا زائد سي، وكنديرها هنا ا بلس بي بلس سي كنزيدو لدي، يعني هادشي اللي يخرج لك عاود كتزيدو لهنا وكتكمل. هذه هي كيفاش كنحسب لا ماس كوميلي. داكوغ. وغالبا ما كتخرج لكم فيها 99 100% في الاخر. داكوغ. هذا هما لي ريبونس. بالنسبه الاولى راه زيرو، هنا 4 نزيدو 9.3 هي 13.3، 13.3 إلا زدنا 11.2 هي 24.5، 24.5 زدنا 5 29.5، 29.5 زدنا 4.7 هي 34.2، انسي دو سوي حتى كنساليها. هما عندكم لي ريبونس الا احتاجيتوهم. نمشيو لا كيسيون الثانيه. دونك في لا كيسيون الثانيه تراسي ليستوغرام الى كورب دو فريكونس. هنايا رسم شنو المطلوب؟ رسم مدراج ومنحنى التردد. دونك بالنسبه للمدراج ومنحنى التردد ديجا خدمت معكم في فيديو كيفاش ترسموه. اللي ما عرفش كيفاش يرسموا رجع لا فيديو، راه وريتكم ديجا كيفاش ترسموه. بالنسبه لهاد ليستوغرام اي لا كورب دو فريكونس دائما شنو كندير؟ في لاكس دوردوني كندير لا ماس دي غران اون بورسون دائما، ولا ماس غوفو هاد الاولى هادي هي اللي كندير لا ماس دي غران ولا لا ماس غوفو اون بورسونتاج. وفي لاكس ديال لابسيس كندير ديامتر دي ماي اون مليمتر، ديامتر دي ماي اون مليمتر. هنا لا ماس دي غران كنمشي على حسب انايا هاد الارقام اللي عندي، كنشوف الارقام في لا ماس دو غوفو اون بورسون هادو اللي عندي هنا، كنشوف اكبر قيمه. مثلا هنا عندي 14، يعني انني مسلكني انا نمشي بواحد جوج ثلاثة 4، ممكن نمشي بجوج. المهم ليسونسيال نفوت 14. المهم 14 15. داكوغ. كانت شي قيم هي كبيره غنمشي بخمسة ولا نمشي ب10. الا كانت قيم كبيره كنشوف اعلى قيمه هنايا. هنا الديامتر ديما كنحطهم كيف ما هما. هنايا عندي جوج، هيا غنكتب جوج. هنا عندي 1.6 غنكتب 1.6. اللي معاوده ما عندي ما ندير بها، غندير هنا جوج كتبت 1.6، هنا عاود 1.6 شتو معاوده ما غنكتبهاش. 1.25 غادي نكتبها. داكوغ. مورا 1.25 غنكتب واحد، عاود هنايا واحد معاود راه ما نعاودهاش. 0.8 0.8 عاود معاود راه ما غنعاودهاش جوج مرات، مره واحده. 0.63 0.5، يعني نكتب هادو اللي هنا بلوتو 0.4 0.31 انسي دو سويت. كاين اللي كيعطيو الاستاذ غير هادو. الا تعطاو لك غير هادو جوج ديال القيم راه دائما كنكتب القيمه الاولى والثانيه في القيمه في الخانه الثانيه كتكون معاوده نفس القيمه، ما كنكتبهاش في الديامتر. هنا ما نبقاش نعاود القيمه جوج مرات، كتبتها مره واحده صافي. هنا 1.25 قلت واحد غنكتبها، واحد معاوده هنا راه ما نكتبش نعاود، ما نعاودش نكتب واحد، غنكتب واحد 0.8 وانسي دو سويت. شوف دابا لي ريبونس. هنا انا رسمت ديجا ليستوغرام الى كورف دو فريكونس. هنا عندي جوج 1.6 ها نتوما 1.25 1 0 كيف ما محطوطين عندك كتحطهم.
ما غتزيد ما غتنقص. غير هنايا مثلا درت مربع، غندير مربع فيهم كاملين يكونوا قد قد، ماشي غندير هنا مربع هنا جوج مربعات يكونوا قد قد. داكوغ. هنا الديامتر ديما يكون 1 ملم. هنا انا قلت لكم بان عندي اكبر قيمه هي 14، يعني مسلكني انا نمشي بواحد. داكوغ، واحد جوج ثلاثة وانسي دو سويت. كانت قيم كبيره غتمشي بجوج ولا 4، المهم داكشي اللي غادي تشوفو نتا مناسب. هنا لا ماس دي غران ولا لا ماس دي بيان سور غوفي 1% سي لا ميم شوز. هنايا غنجيو مثلا هنا في جوج، في دو عندي زيرو. هنا بانني في دو عندي زيرو، يعني هنايا غندير واحد الخط في الصفر. هنا في واحد ما بين جوج 1.6 عندي 4. جوج هي جوج 1.6 بيناتهم غنرسم واحد المستطيل ما بين 1.6 وجوج حتى ل4. داكو بهذا الشكل هذا ل4. طيب باغ لا سويت عندي شحال؟ عندي 9.3 هانتوما ما بين 1.6 و 1.25. هي 9 تقريبا 9.3. عاود ما بين 1.25 و 1 غتلقاو تقريبا 11. ها هي. هنا ما بين 0.8 و 1 عاود غنرسم راه تقريبا شي 5. هنا ما بين 0.8 و 0.63 تقريبا هنا 4. غتكون 4.1 ولا 4.2. المهم فرق مليمتر كتكون بلو اكزاكت 0.5. وكنكمل حتى كنسالي مثلا 0.25 و 0.31 بيناتهم، بين 0.31 و 0.25 راه 14. هاهو كندير واحد المستطيل جوسك 14. داكو انسي دو سويت حتى كنكمل القيم اللي فيهم الصفر راه غادي نشوفو. دونك هذا كيتسمى ليستوغرام مدراج. دابا بقى لي لاكوب. لاكوب كنجي الوسط في الميديان ديال كل ريكتانغل. داكو في الوسط ديال كل مستطيل هنا في الوسط ديالهم في الوسط. وكنحدد واحد النقط. ملي كنحدد واحد النقط كنربط ما بين مختلف النقط. هانتوما بمسطره، من الاحسن انا كنفضل بمسطره باش تكون بلو اكزاكت، حيت كاين اللي ما كيعرفش يرسم بيديه اكزاكت. لا ما بمسطره. وهادو اللي فيهم صفر ما نساهمش، غادي ندوز واحد الخط هكا في الصفر. داكو. وحاولوا انكم ديروا لاكوب بكولور ديفيرونت على ليستوغرام. صافي هذا كيتسمى لاكوب. هذا هو منحنى التردد. ها هو فوالا ليستوغرام الى كورب دو فريكونس. هذا العنوان لو تيتر ضروري، راه كل حاجه كتنوطه. مثلا في هذا الرسمه هادي راه كيتنوطه. ها شنو عندك اون ابسيس، شنو عندك اون اوردوني و لو تيتر. داكوغ دائما نكتب هنا شنو كاين، هنا شنو كاين و لو تيتر. جيسبر يكون واضح. راه ساهل هذا الشيء. الا تبعتوا لا فيديو الاول اللي كنت كنشرح فيه طريقه الرسم راه ساهل وبسيط، يعني نضمن النقطه ديالك ان شاء الله باذن الله. نمشيو لا كيسيون 3. La question 3, décrire la courbe obtenue et déduire l'homogénéité pardon, et la nature du sable étudié. قالك décrire la courbe هي صف la courbe اللي خرج لك. بيان سور كنهضروا على منحنى التردد. et déduire واستنتج l'homogénéité pardon l'homogénéité يعني التجانس ديال هاد التجانس ديال الصابل ولا ناتور ديالو. دونك هنا لا كورب كيفاش كتشوفوه؟ الا كان شحال عنده من قيمه هنايا عنده جوج. دونك لا كورب دو فريكونس بيمودال ثنائي المنوال. الا كانت لقيتو فيه قمه واحده غتقولوا اوني مودال. لقيتو فيه اكثر من جوج القمم بحال هذا غتقولوا ملتي مودال. هنايا بما ان عندي جوج القمم فقط غنقول لا كورب دو فريكونس بيمودال. دونك لو سابل étudié اوتوماتيكمون اي هيتيروجين يعني غير متجانس، سواء بمودال ولا ملتي مودال كيكون هيتيروجين. الا لقيتوه عنده قمه واحده يعني اوني مودال راه هوموجين. هنايا بما انه بمودال اوتوماتيكمون لو سابل étudié اي هيتيروجين. داكور. نمشيو لا كيسيون سويفونت. باردون هنايا لا ناتور دو سابل étudié. ديجا كنت درت معكم واحد الشيما يعني
شيما ديال في الحاله الا كان لو سابل، الا كان لو سابل بيان سور دو فريكونس لا كور باردون دو فريكونس الا كان ملتي مودال ولا بي مودال كيكون لو سابل اتيدي ايتروجين وكيكون لوريجين ولا لا ناتور ديالو سي سابل فلوفياتيل. هنا باردون سيت ما زدتهاش، يعني لا ناتور دو سابل راه فلوفياتيل اوتوماتيكمون كيكون بي مودال او بيان ملتي مودال. عرفوا ان لو سابل اي فلوفياتيل، لا ناتور دو سابل هنا فلوفياتيل غنضيفوها هنايا كتتم السؤال. نمشيو لا كيسيون سويفونت. تراسي لا كورب كومولاتيف. ارسم هنا عاطينكم غير منحنى تراكمي، ولكن انا رسمت مدرج ومنحنى تراكمي. نوريكم كيفاش الرسم. دونك انا درت ليستوغرام الى كورب كومولاتيف حيت الاغلبيه كيعطيو ليستوغرام الى كورب كومولاتيف. دونك هنايا شنو اللي كيتبدل؟ هنا الديامتر دائما في هاد لاكس اون ابسيس الديامتر ديما او مليمتر ما كيتبدلش، كيبقاو هما كيف ما حاطين لكم هذوك لي ديامتر كتكتبوهم كيف ما محطوطين، ما كتزيد ما كتنقص. هنا في لا ماس كومولي دائما هنا عوض لا ماس ديغو في 1% ولا لا ماس دي غان 1% ما كنديروا لا ماس كومولي 1%. صافي هنا دائما كنمشي ب 10 20 30 40 حتى نوصل ل 100. دائما في لا ماس كومولي كنمشيو في هاد ليستوغرام الى كورب كومولاتيف كنمشيو ب 10 20 حتى كنوصل ل 100. داكوغ. هنايا عندي صفر، هنا ما بين 1.6 و 2 تقريبا عندي 4. داكوغ ها هي 4. كناخذ من اخر مربع ولا اخر مستطيل كناخذ منه هذا المستقيم هذا الاخر ديالو وكنعاود نرسم، عوض نهبطو لتحت كنعاود نرسم منه النيت وكنكمل بين 1.6 و 1.25 تقريبا جات هنايا في 14. عاود من بين 1 و 1.25 راها جات تقريبا في 24 وانسي دو سويت وكنكمل. داكوغ خصك تكون شويه اكزاكت. مثلا هنا وانسي دو سويت. مثلا باغ اكزومبل هنايا راه عندي في الاخر 99 هنايا، وهنايا في هاد 3 بين 0.08 و 0.63 راها 100، ما بين 0.063 و 0.05 راها 100. داكوغ داكشي علاش كندير واحد 0%. هنا هذا اللي رسمت هاد المربعات راه هو مدرج. دابا بقى لي لاكوب كندوزو دائما من الوسط، من الوسط ديال هاد المربعات ولا هاد المستطيلات، من الوسط ديالهم بهذا الشكل هذا بالاحسن. مسطره كنقول باش يجي لاكوب بلو اكزاكت. هانتوما كندوزو من الوسط ديالهم. داكوغ كنرسم بهذا الشكل هذا، كنرسم حتى كنكمل. هنا كذلك كندير العنوان ليستوغرام الى كورب كومولاتيف. وهنايا شنو عندك؟ لا ماس كوميلي. هذه اللي كنا حسبنا اللي كانوا طلبوا لينا، هذه غتكون ديجا حسبتيها. هذه هي اللي كنوضع، هذه لا ماس كوميلي هي اللي كنوضع في هاد هنا. هي اللي بيان سور كندير ليها بروجيكسيون، كندير لانترسيكسيون مع لا الديامتر مع هاد لي ماس كوميلي. جيسبر يكون واضح. ندوزو لا كيسيون سويفونت. La question suivante, déterminer la valeur du Q3 et Q1 et calculer S0. نمشيو باش نديتيرمين Q3 Q1 خصك تكون راسم مزيان هاد ليستوغرام ولا كالكولاتيف. الا خطأتي في الرسم ديالو غتخطأ في Q1 و Q3. دونك رسمو مزيان عفاكم هاد لا كورب كومولاتيف باش يخرج لكم Q1 Q3 صحاح وبالتالي S0 صحيحه. دونك Q3 دائما ديرها في دماغك، Q3 هي اللي مقابله مع 25. داكوغ هي اللي مقابله هذيك القيمه اللي مقابله كو 3. بيان سور كنمشي ل 25% ها هي كنمشي من بين 20 و 25 كنمشي ل 25%. ديك لا ماس كوميلي ديال 25% المقابل ديالها فلاكس ديال لابسيس هو كو 3. المقابل ديالها ماشي هي 25. داكوغ كنمشي ل 25. المقابل ديال 25% دائما كو 3 هي المقابل ديال 25% على لاكس ديال لي زابسيس. ها هي 25 وكندير بيان سور تقاطع معاياش مع هاد لا كورب، ماشي مع ليستوغرام، مع لا كورب هذا اللي مرسوم هنا. وكندير تقاطع هنا جاتني النقطه هنا تقاطع بوي كندير لا بروجيكسيون. لا بروجيكسيون
تقريبا لهنا جاتني في واحد، اهي جاتني في واحد، وكندير كيو 3 ها هي كيو 3 الي تيغالا 1 بو كيو 1. كيو 1 دائما هي بيان سور اللي داك لاكس لابسيس هنا اللي مقابله مع 75%، لاكس لابسيس اللي مقابل مع 75%. كنجي هنا لا ميم شوز كيو 1 دائما مقابله مع 75%، هي 75، وكندير مقابل داكوغ. عاودو كندير لانترسيكسيون مع هاد لاكورب ديال 75%، وكندير بروجيكسيون على لاكس دابسيس على الديامتر. هاهي هي كيو 1. كيو 1 لاحظتو بزاف التلاميذ كيلقاو مشكل باش يحدوا هاد في هاد الارقام هادو في الديامتر، باش يحدوا كيو 1 كيو 3. كيو 1 هانتوما فوالا فين جات قبل من 0.2، 0.2 هي 0.20، من بين 0.20 و 0.25، بانها هي جات قبل منها. الاعداد اللي قبل من 0.20 راه كبر، يعني هنا غتكون 0.21 22 23 24 يعني تقريبا غتجي في 0.23. هيا كيو 1 هي 0.23. مثلا كيو 1 جاتني اكزومبل، جاتني هنا كيو 1 درتي بروجيكسيون لقيتيها هنا. هاد العدد اللي قبل من 0.25 راه غيكون كبر منه، حيت حنا غادي ندير فاصون ديكرواسونت داكوغ، بشكل هو تناقصي. هنا هاد العدد اللي قبل من 0.25 الا جاتك هنا راها صغر، يعني غتكون 0.24 داكوغ، 0.24 ولا 23 واضح. والاعداد اللي موراها راه كتكون صغر منها. باردون بالنسبه لهنايا 0.25 الا جات، الا قلت لكم الا جات هنايا غتكون الا كانت قبل منها، الا كان عدد قبل هاد الشرطه هادي كيكون كبر. باردون انا قلت صغر ولكن راه كبر، باردون حيت هنا تكون 0.26 27 28 29 30 31 داكوغ. ولكن مورا 0.25 غتكون صغر، 0.24 23 داكوغ 22 21 20. جيسبر يكون واضح. فوالا دونك هنا اس 0 غنحسبوا العلاقه، خصك تكون عارفه لا فورمول ديال اس 0 ايتيغال لا راسين دو كو 3 سور كيو 1. كيو 3 راه عندك كدير التطبيق غادي دير فقط هي 1 سور، هنا كيو 1 هي 0.23، يعني لا راسين دو 1 سور 0.23. غير بين قوسين هنا فاش ندير في الكالكول حاولوا انكم ديروا لا راسين ديروا بين قوسين باش تخرج لكم اكزاكت. ندير لا راسين فتح قوس ندير 1 مقسوم على 0.23 وسد القوس اللي تيغال هنايا خرجت ليا 2.08 اس 0. هادو بوغ اس 0. نمشيو لا كيسيون سويفونت. قال لك déduire le degré de classement du sable étudié en servant du table document 1. هاد document 1 كيتعطى بما ان اس 0 خرجت ليا 2.08، غنمشي نشوف اس 0 فين جات. هنايا بما ان elle était supérieure à 2 automatiquement le degré de classement est non classé. كون كانت من بين 1.74 و 2 راه مال كلاسي، ولكن بما ان elle était supérieure à 2 donc automatiquement degré de classement est non classé. هيا ديجا راني كتبتها لكم. Le degré de classement du sable étudié est non classé car S0 il était supérieur ou bien égal à 2. On a il était supérieur à 2. Pour la question suivante, la question 7, la question 7. Déduire la nature du sable étudié en servant du graphe document 2. Qui a comme un document, on va la nature. La nature. La nature. هنا عندكم plusieurs courbes de référence. هادو كيتسموا منحنيات مرجعيه كيعتمدوا عليهم باش يحددوا لنا لا ناتور ديال هذاك لو سابل ايتوديي داكوغ. هنايا كتشوف كترجع على الرسم اللي رسمتي وكتشوف شنو كيشبه اش من رسم من هاد الرسومات اللي كيشبه ليهم داكوغ. واش كيشبه لهاد الا ولا بي ولا سي بهذا الشكل هذا ولا اف داكوغ ولا دي ولا او. هنا الرسم ديالنا كيشبه هاد الفيغور دي، شفتوا كيشبه ليها داكوغ في لا فيغور دي. نتوما حيت راه واصل 0.23
0.5. فوالا شتو كيشبه الدي. دونك اوتوماتيكمون لا ناتور دو سابل اتوديي هنايا هو سابل فلوفياتيل. هنا راه ما مكملينهاش هنا فلوفياتيل. داكوغ لا ناتور دو سابل اتوديي سابل فلوفياتيل. دونك اعزائي التلاميذ هنا كنوقف معاكم، غادي نتوقف ونقول لكم الى اللقاء الى تسجيل اخر. قال لنا تمرين واحد باش نكونوا سالينا الفرد. يعني حاول انك تفرج في الفيديو الاول اللي فيه لا ريستيتيوشن ديال لي كونيسونس، لا بارتي الاولى اللي كتكون عليها 5، لا بارتي الثانيه هذه راه كتكون عليها 15، كيكونوا فيها جوج تمارين. ولا كاين اساتذه كيديروا فيها تمرين واحد، وكاين دي بروف دوطخ بروف كيديروا فيها جوج ديال التمارين. المهم هاد التمرين هذا سوي سيغ اي سيغتان راه غادي يكون في الفرد. دونك تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر باش تعرف تجاوب على الاسئله، وهكا ان شاء الله باذن الله نضمنوا النقطه ديال 20 على 20. كيف ما كنقول لكم حتى شي حاجه ما مستحيله بالرغبه والاراده بيان سور والخدمه اكيد راه غادي توصلوا وغادي تجيبوا ان شاء الله باذن الله 20 على 20. واللي عنده شي تساؤل يحطوا ليا في التعاليق وغادي نجاوبكم على اي تساؤل. والى اللقاء وحظ موفق اعزائي التلاميذ.